يعطيك حبة زيتون ويعصر منك بيدون. يا حافر حفرة القطاع ما تحفر لا قياسك، غدوة الدنيا تلف وتدور وتطيح فيها على راسك. اللي مريض بينا الله يشافيه، واللي ما يحملناش الله يهديه، واللي حسدنا الله يعفو عليه، واللي يبغينا رانا نموتوا عليه. يا ودير حنش في جيبك ولا دير رخيص حبيبك، الماء قد ما يغلي ما يطيب، والغراب قد ما يعيش ما يشيب، ورابح العيب يبقى بلا حبيب، وجاب منية ليدي ويجيب. الدنيا ساعات، ساعة تفرحك وساعة تبكيك، وكلمة الحمد لله وحدها تزهيك. كاين ناس كذهب مع الوقت تزيد تتحب، وكاين ناس كاين الحديد مع الوقت يبان سديد. الوقت ولا صعيب ما تعرف الحبيب من الذيب، وكي تجي خارج دير نيتك في الجيب. سبحان الله، ربي يشوف على حساب القلوب والناس تشوف على حساب الوجوه والجيب. لازمك تتعلم تطلع المستوى مع الناس اللي ما عندهمش مستوى. الغراب كي يبغي يدابز النسر، نسر واش يدير؟ نسر يطلع له الفوق يعليله، يتجاهله ويخليه لتحت. هكاك تعامل مع الناس، تجاهل تنجح. سلام.